باش نعملوا مع بعضنا اليوم كفتاجي التونسي، مش التسطيره، ركزوا لي مليح. اول حاجة نظفت الخضرة متاعي وقصيتها جويده وحطيتها على جنب، حطيت الزيت يسخن وبديت نقلي في البطاطا. الوصفة هذه راهي ماهيش صحية. ومن بعديك بديت نحي في البطاطا، ومن بعديك باش نقلي القرع الاحمر ونحيه كيف كيف، ومن بعد باش نقلي القرع الاخضر ونحطه على جنب. وما تخافوش، تو نوريكم astuce كيفاش من بعد تنحيو الزيت. وقليت الفلفل، هو اخر حاجة الفلفل، وباش نحطه كيف كيف على جنب مع الخضرة الكل. وعندي astuce باش نقص شوية من الزيت اللي خرج من هنا، نميل الطنجره نتاعي نحطها هكا على جنب، نعليها من شيره ونحطها على جنب de telle façon الزيت الكل يهبط، ومن بعد نتخلصوا منه. وفي قلايه اخرى على جنب قليت شوية عظم، خليته نص طياب، ونفس القلايه حطيت فيها كعبة طماطم مشقوقين على اثنين، طابوا حتى ذبلوا، ومن بعديك فوحتهم بثوم ملح وفلفل اكحل وتابل، وغفصتهم رفستهم كيما تشوفوا فيهم. توا الفلفل برد باش نقشروا، نحيلو القشور الكل ونوسع بالي ونسيروا الكل فلفل مسير هكا، نبدا نقص فيه جويد كيما تشوفوا فيا هكا بالضبط. وبالنسبة للجماعة اللي تحبوا على وصفه تسطيره صحية، راهو عندي في ال feed نتاعي عندي وصفه نتاع تسطيره في ال four صحية وما فيهاش. توا الخضرة ما نمسوهاش، juste العظم نقصه كيما شفتوني، نزيد الصوص ونفوح ملح وفلفل اكحل وتابل وشوية زيت زيتونه يبنن كهو. توا الكفتاجي نتاعنا حضر، نخلطو بالكدا وتنجموا تزيدوا معاه كبده مشوية.